قاب قوسين أو أدنى من الفوز. عاد النصر ليهاجم الآن. مشاربو استحواذ على الكرة ممتاز، يلعبها إلى أبو بكر، أبو بكر، الله.